السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بحضراتكم في مطبخ اكلة هنية على كيفك. النهاردة ان شاء الله هنعمل حاجة برضو من تجهيزات رمضان، كل سنة وحضراتكم طيبين، وهي زبادي الفراولة. هتطلع زي بتاعت بره واحلى كمان ان شاء الله. هنعملها بمقادير سهلة وبسيطة موجودة في كل بيت، بس المرة دي مش هعملها بلبن بلدي، هعملها بلبن ببستر. انا كنت عاملاها بلبن بلدي قبل كده، اللي هي الزبادي العادية، هتلاقوها في فيديو موجود عند حضراتكم في القناة، تقدروا ترجعوا له. هستخدم ايه؟ هستخدم لتر من اللبن. العلبه دي فاضيه، انا حبيت اوري حضراتكم العلبه. انا مفضياها هنا في الكسرولة ويا دوب مدفياه، يعني دوب فاتر، مش دافي كمان، فاتر اللي هو استحمل احط ايدي كده ان انا المسه ما تلسعش. لو اللبن سخن الزبادي بتاعتنا مش هتختمر ومش هتتماسك معانا خالص. معايا كمان علبه من الزبادي من نفس النوع، يعني مبستر برضو مش بلدي. ومعايا علبه ايس كريم باودر، انا مستخدمه هنا فراوله، حضراتكم تقدروا تستخدموا اي نوع. انا هنا هعمل ايس كريم فراوله فجبت بطعم الفراوله. بسم الله. اول حاجه في بوله او في طبق غويط كده، وننزل الزبديه. لازم تكون بدرجه حراره المطبخ، ما تكونش من التلاجة، علشان الزبادي بتاعتنا هي دي الخميره اللي هتعمل لنا كل الزبادي. انزل بس كل كميه، وانزل الايس كريم بتاعي. زي ما قلت في اطعمه كتير، مانجا وغيرها، اللي حضراتكم تحبوه تستخدموه. كيس كله كده، وابتدي بقى بالويسك واخلط كل الزبادي مع بودرة الايس كريم. مش عايزه اي تكتلات فيها خالص. هدوبها الاول كويس كده مع بعض، عشان ان شاء الله هتطلع كريمي احلى من بتاعه بره، موفره جدا، بتدينا كميه كبيره عن اللي احنا بنشتريها من بره. اهو اتاكد ان مفيش اي بودر من الايس كريم كده على الجوانب. هنا بقى هزود شويه كده من اللبن عشان اقدر اضرب اسرع. بسم الله. ومن غير خلاط ولا اي حاجه، الموضوع مش محتاج غير ايدينا بس تبقى شغاله فيها كويس. نزل كل الحروف دي اهو، كل الجوانب تنزل. مهم قوي ان انا اضربها كويس زي ما قلت، لو في اي تكتلات مش هتطلع كريمي، مش هتطلع حلوه خالص. هنزل بقى بقيه كميه اللبن. بسم الله. اتاكد تاني ان اللبن فاتر، مش سخن ومش دافي حتى. اللون اهو جميل. مش محتاجين نضيف سكر، لان هو الايس كريم الباودر اوريدي فيه سكر، فيا ريت يا جماعه ما تضيفوش سكر، وطعمه يبقى جميل جدا. للي حابب مسكر اكتر بقى يزود، مفيش مشكله. ده كويس قوي كده. خلاص كده. هجيب بقى حاجه نصفي فيها، عشان انا مش عايزه اي تكتلات صغننه ولا اي رغاوي من دي، عشان يطلع الوش كريمي اهو. عندي هنا اللبانه اهو، ونحطه فيها المصفى. بسم الله الرحمن الرحيم. وابتدي اصفي الخليط بتاعي ده اهو. زي ما انتم شايفين، بصوا نقط صغننه جدا طلعت ورغاوي بسيطه، ده انا مش عايزاه خالص. واجيب هنا صينيه عندي فيها الكوبايات، اي كوبايات حضراتكم تحبوها، وحتى فناجين صيني مش هتفرق، ما تخافوش، مش بتفرقع ولا بيجرى لها اي حاجه. بسم الله الرحمن الرحيم. وابتدي اصب. زي ما قلت بتعمل كميه حلوه قوي، اوفر كتير من اللي احنا نشتريها من بره، بالذات الزبادي اللي هي بالفواكه الفراوله وغيرها اغلى من الزبادي العاديه بره، فاحنا ليه ما نعملهاش في البيت بطريقه سهله وبسيطه. محتاجه كمان كوبايات، اجيب كوبايات اكمل باقي الصينيه وارجع لحضراتكم. وادي حضراتكم الكوبايه كلها رصيتها، يعني لو في اي رغاوي على الوش يا ريت نشيلها، عشان دي بتفضل اهي، اي رغاوي زي كده، عشان الوش يطلع معايا كريمي.
هشيلها كلها. زي ما قلت احنا مش عايزين اي قشطه ولا اي وش خالص، علشان تطلع زي بتاعت بره ان شاء الله واحسن، عكس التانية البيضه اللي كنت عاملاها في الفيديو اللي فات قبل كده موجود في القناه. ما كنتش بشيل الوش ولا بشيل القشطه اهي. كده رغم ان احنا مصفيينها بس بتعمل وش كده من الزبادي اللي احنا حطيناها، ونشيلها على قد ما نقدر يعني. نيجي هنا بقى، عندي ميه سخنه بس مش سخنه مغليه، سخنه برضو اقدر احط ايدي فيها يعني دافيه تعتبر، وانزلها في الصينيه بتاعتي هنا كده لغايه نص الكوبايه. طبعا انا مشغله الفرن دلوقتي وطفيته، يا دوب الفرن دافي برضو مش سخنه قوي علشان الزبادي بتاعتي ما تفصلش. هدخل فيها الزبادي على طول كده لغايه نص الكوبايات كده. تمام كده كويس قوي. زي ما قلت لحضراتكم مؤكد تاني ان الفرن بتاعي بتسخن واتطفى، الفرن مش شغال. هدخل فيها صينيه الزبادي، ما افتحش عليها الفرن واسيبها عشان تكمل الاختمار بتاعها، وارجع ان شاء الله مع حضراتكم بقى اقدمها ونشوفها مع بعض. وادي حضراتكم الزبادي بعد ما اخدت بالظبط 4 ساعات في فرن مطفي عليه زي ما اتفقنا يا دوب دافي. بعدين خرجتهم وحطيتهم في التلاجة وغطيتهم بالشكل ده. هنا ممكن تغطوا بستريتش اللي عنده، الحقيقه الرول بتاعي خلص فغطيت بالفويل. اي حاجه ان انتوا تغطوا بيها الزبادي عشان ما تعملش وش ناشف وتبقى مش حلوه وتكرف من التلاجة. عايزه اوري حضراتكم برده واحده، بسم الله اهي. بصوا التماسك بتاعها اهو اهي، مفيش على الوش ميه ولا اي حاجه، ما شاء الله متماسكه جدا، ريحتها وطعمها في منتهى الجمال زي بتاعه بره. بسم الله اهي. بصوا حضراتكم القوام بتاعها. بودره الايس كريم اللي احنا حاطينها فيها نسبه سكر، فمديها تحليه حلوه قوي للزبادي، مش محتاجه سكر خالص. طعمها جميل في منتهى الجمال. عايزه حضراتكم ان شاء الله تجربوها. وعايزه اقول لحضراتكم بالمناسبه للكوبايات ديت موجوده متوفره جدا في المحلات بتاعت حاجات المطبخ، ادوات المطبخ. بتقولوا لي الكوبايات بتاعت جهاز الزبادي سعرها مش غالي خالص، العلبه الواحده فيها 4 كوبايات، جميله جدا للزبادي اهي، حجمها حلو ليها الغطا بتاعها، فبصراحه بتسهل على الواحد جدا لما يعمل زبادي. عملت هنا دي مش كل الكميه اللي طلعت من كيلو اللبن والزبدية، هي معانا 1 2 3 4 5 6 7 وفي كوبايتين استعملناهم، يعني عملت لي 9 كوبايات، يعني موفره جدا في البيت ونظيفه واقتصاديه من الدرجه الاولى. ان شاء الله تعجب حضراتكم وتجربوها. لو عجب حضراتكم الفيديو بتاعنا النهارده يا ريت ما تنسونيش لايك وشير وسبسكرايب للقناه. شكرا لكم والسلام عليكم.